لا اختي، كاميرا ديالك. Attends، لبس شي حاجه. ما كاين لا تلبسي لا والو، ديري كاميرا. انت مصيفطه، انت عريانه مصيفطه ليا. علاش مصيفطه؟ الا انت عريانه علاش مصيفطه ليا؟ موجده. تخيلي دابا يجي يطلعك وتباني بالكاميرا عريانه ولا شي مصيبة كحلة، راه ما نبغيهاش لك انا. اه بصح، لا ما كنتش لابسه غير الزيف، راه كنت لابسه حوايجي. وهاد الزيف دايرة انت كديريه ولا غدرتيه؟ لا، درتو دابا حيت شعري فازق. ها حيت شعرك فازق، حيت ماشي انت كديريه. اه لا، ما كنديروش. هاكاك. وحيدي لي ديك الفلتر الله يرحمه لك. لا، ما دايرهش فلتر. دايراه. أوه، اشرف خويا، شكرا اخويا اشرف، الله يكبر بك. والله ما دايرة. حيدي داك الفلتر اللي راكي دايرة، راكي مفلتريه وجهك، وجهك ماشي هو هذاك. ولكن فاش كنكليكي على effet نشوف. صافي ماشي مشكل، اسمك الله انكوني، شكرا. سميتي نادا. صقر، شكرا يا صقر. نادى، نادى، مرحبا اختي نادى. نادى، شحال في عمرك؟ عمري 27. نادى 27 عام، في ساكنة؟ ساكنة في الرباط. ساكنة في الرباط. عمرك تزوجتي؟ لا. عمرك لا تخطبتي لا حتى حاجة؟ لا. نادى 27 عام، ساكنة في الرباط. وشنو كديري في الرباط؟ انا كنقري. كتقري؟ اه. اش كتقري؟ كنقري l'anglais في واحد ال centre privé. واش كتقراي ولا كتقري؟ لا، كنقري centre ديال les langues، انا كنقري l'anglais، فهمتي؟ يلا قولي شي جملة ب l'anglais. Well, I think that your life is really interesting. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم ان كان سحرا فابطله يا رب. اشنو، ما فهمتينيش؟ اشنو قلتي؟ سبيتيني؟ ها قولي، ها شوف، ها ما شوف بلا ما تجبد. ال live ديالك intéressant. لا. ها؟ ما سبيتش، قلت لك الفكرة ديال ال live ديالك intéressant زعما، فهمتي؟ عاوديها. الفكرة ديال ال live. عاوديها ب l'anglais. ديال الناس. I think that your live idea is really interesting. اه كوا شي هذا. واخا نادى 27 عام، في الرباط، كتقري l'anglais، الله يسر ليك. قولي لي يا نادى، كدير شي مصيبة كحلة في فمك، شي بليه، شي كارو، شي شراب، شي مصيبة، شي نفحة؟ لا. ها؟ لا. كتصلي شوية ولا والو؟ أه، كنصلي في رمضان. مزيان. دايرة contrat ولا؟ انسان هو اللي يصلي في رمضان، مزيان. وهذا الراجل اللي كتقلبي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ بين 35 و 48. من 35 عام حتى ل 48 عام. والمواصفات والشروط؟ يكون خدام ويكون بعقله ويكون ناضج، ويكون طويل حيتاش انا طويلة. شحال فيك في الطول؟ مترو 71. اه. واخا شوفوا MBC خويا، تكلف اخو الله يرحم والدين، لا بالك شي واحد طلع، راه انايا انا عندي القضية مبلوكيه. تعاون، عاون الفريق الله يرحم والدين. شوف لا كان شي انسان بالك بعقله شوية نطلعوه. بلاتي نبان لي واحد السيد هنا. اختي حلي الميكرو الله يرحم والدين. الله يرحم والدين، بغيتي تسبيني سبيني مباشرة، الله يرحم انا الوالدين. دويت مع اختي، قلت لها تسد البيت. هاكاك. الا اختك ماشي مشكل، اختك ماشي مشكل. السلام عليكم. دابا هذا تا هو يطلع راجل وساد الميكرو. هبط الله يعطيك الاسهال. بغيت لك الصريصره اللي ما تبرا. نطلعو شي واحد. زيد زيد، اللي مهتم بهاد السيدة هادي نادى 27 عام، ساكنة في الرباط. وكتقلب على شي ولد الناس للزواج. الا كان شي ولد الناس هنا يكتب انا. الا كان شي ولد الناس هنا الزواج يكتب انا نطلعو. MBC خويا، الا بالك شتا طلع اخويا الله يرحم الوالدين، تعاون معنا، راه هنا التعليقات كيطيروا. غنشوفوا هذا السيد هذا بلاتي. طلع اخويا. يا ربي، السلام عليكم. السلام عليكم. الو. الو خويا، تسمعني؟ لا، راك ساد هذوك الميكرو، الثقبه ديال الصوت سادو. هاي دابا. ما كنسمعكش. الو، الصوت بعيد. ميكرو. سير اخو الله يسهل، راك طاح لك في الطواليط ولا ما عرفتش داك الشيء هنايا، ما كنسمعوكش. نشوفوا شي واحد اخر هنا لا طلع لنا. اللي بغى يطلع، اللي مهتم بالاخت نادى 27 عام، ساكنة في الرباط، بغات شي ولد الناس في عمره شحال قلتي؟ 35 ل 48، ياك؟ آه oui. من 35 عام 48 عام. نشوفوا هذا السيد هذا. طلع اخويا، زيد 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 زيد، طلع. السلام عليكم. الو. عليكم السلام. دير الكاميرا. انت دير كاميراش. طلعوا شي واحد اخر، ديروا شي محاولة اخرى، لان ما يمكنش تطلع كلشي. وراه دخلوا عندك 3000 اختي، راه تدخلي تشوفي الميساجات، لا بالك شي ولد الناس معقول هضري معاه. انا كنحاول، لان التعليقات راه كيطلعوا بالزربه، راه ما يمكنش تطلع. تحاول تشوف الناس اللي غطيح بعض المرات شي معقول، وتطلع بعض المرات شي مسخط الوالدين وهي غاده. شوفوا هذا السيد هذا، نحاولوا ما امكن نطلعوا الناس اللي على اي حال. اختي انت شوفوا الميساجات ومرحبا بك اختي، الله يسهل عليك. D'accord, merci beaucoup.